بسم الله الرحمن الرحيم. أيها المشاهدون الكرام، ينوي المسلم بأكله التقوية على عبادة الله، ولا يقصد التلذذ والتناعم بالأكل. وإذا أكل لأجل قوة العبادة فلم تصدق نيته إلا بالأكل ما دون الشبع، لأن الشبع يورث الكسل عن العبادة ولا يقوي عليها. والسنة العظيمة في الطعام أن يأكل عندما يشعر بالجوع، لأن الأكل دون الجوع يقسي القلب ويفسد الصحة، فضلا على أن يقوي. قال الشيخ أبو طالب مكي رحمه الله تعالى: الأكل على الشباع يورث البرس. أيها المشاهدون، ينبغي أن تفرش سفرة عند الطعام ليس مكتوبا عليها أي شيء بكلمة أو شعر أو اسم شركة بأي اللغة، من الأردوية، من العربية، من الإنجليزية أو غيرها. صلوا على الحبيب صلى الله تعالى على محمد صلى الله تعالى عليه وسلم.